مرحبا وسهلا، معكم أسماء حمدوني، طبيبتكم العامة بمدينة بورتو. من بعد لا فيديو ديال نعمة السعال، من بعد ما عرفنا أن الكحبة مهمة لينا باش نخرجوا داكشي اللي عندنا في الرية ديالنا. اليوم غادي نعرفوا الكحبة ولا السعال ومرض القلب. بزاف ديال الناس كتظن أن الكحبة عندها علاقة بالرية فقط ولا بالشعابي. هذا غلط. الكحبة تقدر تكون مرتبطة بزاف الأسباب ومنها أمراض القلب ولا أمراض الصمامة. هنا باش غادي نعرف انا واش الكحبه ديالي مرتبطه بالريه او مرتبطه بمشكل في القلب. واحد الفحص طبي بسيط كنديروه بالصناطه، كيديرو الطبيب الا لاحظتي كيحط الصناطه على صدرك وكيحط الصناطه على ظهرك. هنا تيعرف هو واحد الاصوات مدربين عليها لواحد السنوات طويله. هاد الطريقه هذه الا ما دارتش قبل ما تاخذ الدواء ديال السعال، عرف راسك انت انك ظلمت راسك، ظلمت روحك بواحد الاعتداء على القلب ديالك وعلى الريه ديالك. علاش؟ غادي نعطيكم مثال بسيط جدا باش تفهموه مره واحده، غادي تفهموه ما عمركم تغلطوا هذا الغلط. كاينين مرضى تيكون عندهم مشكل ديال القلب، والقلب مع الريه تيخدموا بحال هكا. القلب كيصيفط للريه الدم، تيقول لها صفيه ليا من CO2 وعمريه بالاكسجين. كتصفيه هي من CO2 كتعمرو بالاكسجين، كتردو ليه من واحد البلاصه اخرى، هاد العروق اخرين كيدخل هو للقلب هذاك الدم. عاوتاني القلب كيصيفط للريه واحد الدم اخر موسخ بالCO2 وتيقول لها نقيه ليا وصيفطي ليا عاوتاني الدم نقي. كتصفيه وكتصيفط ليه عاوتاني الدم نقي. الا واحد فيهم ما خدمش الاخر كيتعذب. الا القلب كان عيان ومريض ومبلوكي والصمامات فيهم مشكل، هاد الدم ما تيقدرش يدور، لان الدم بحال الحبل، بحال شي واحد من هنا وواحد من هنا وتيدوروا الحبل باش انت تنقص. الا واحد ما دورش مزيان غادي تتعكر وغادي تطيح. هكا تيوقع للريه، كتبغي تلوح الدم ديالها للقلب، القلب مبلوكي، كيبقى داك الدم فيها مبلوكيها، كتولي انت كتكحب كتقج، كتحس براسك فيك الحساسيه، فيك الضيقه، فيك الرب وفيك لازم. انت ماشي ازمتي، انت عندك مشكل ديال التشخيص كيدار بالصناطه. طبيب كيحط عليك الصناطه تيعرفك شنو عندك، تيقلبك كامل، تيسولك، تيعرف شنو عندك. الا ما درتيش هذا الشيء ومشيتي خديتي الدواء النيشان، فهنا انت بحال اللي كتساهم في ان المرض ديال القلب يتطور ويولي خاصو الجراحه من بعد عده سنوات. كنتمنى ما عمركم تاخذوا شي دواء بدون فحص طبي.